نفسك في بطاطا مشويه وما عندكيش فرن؟ طب تابع معايا الفيديو لان في تكه صغيره هتخلينا ناكل احلى واجمل بطاطا زي بتاعه العربيات اللي بره. هاتي طاسه كده ووطي النار خالص على قد ما تقدري، وحطي حبه سكر من تحت، وبعد كده رصي البطاطا، وتجيبي البطاطس المقلبظه المحمله دي تحطيها في النص على عين البوتاجاز عشان الكل يستوي، ورفيعه في الجناب. وبعد كده ترشي سكر زي ما رشينا من تحت، وبعد كده بقى تروحي مغطياها تغطيها، ومش عايزين نقطه ميه خالص. البخار بتاعنا هو اللي هيسويها، والسكر هيتكرمل وهتستوي وهتبقى جميله. بس اهم حاجه تتابعيها وتوطي النار خالص على قد ما تقدري. البطاطا بتاعتنا كده ابتدت تستوي، هنغطي عليها تاني ونسيبها ونتابعها اهم حاجه. وبعد كده بقى لقيت السكر بتاعي اتكرمل والبطاطا استوت وبقت تحفه. طبعا كده استوت وبقت جميله. لما تستوي تفتحي البطاطا كده في النص وتروحي رشه عليها الكريم الكراميل، هيبقى طعمها جميل جدا. خلاص كده احنا وصلنا للقوام اللي احنا عايزينه والجمال. هاتي بقى حته خشبه حته فحمه وحطيها واكتميها عشان البخار بتاعها هو اللي هيدينا نفس الطعم بتاعت البطاطا المشويه اللي بنجيبها من العربيات. لو وصلتي لغايه هنا يبقى اعملي لي احلى اشتراك للقناه ولايك للفيديو وكلمه حلوه منك.